family picnic. نزهة عائلية. نزهة عائلية. نزهة عائلية. الزوجة: متى سنذهب في نزهة مع العائلة؟ متى سنذهب في نزهة مع العائلة؟ Wife: when will we go on a picnic with the family? نحن بحاجة إلى قضاء وقت ممتع سويا. نحن بحاجة إلى قضاء وقت ممتع سويا. We need to spend some fun time together. الزوج: أنا مشغول جدا في العمل. أنا مشغول جدا في العمل. أنا مشغول جدا في العمل. Husband: I'm very busy with work. ولا أستطيع التخطيط لأي رحلة في الوقت الحالي. ولا أستطيع التخطيط لأي رحلة في الوقت الحالي. And cannot plan any trip right now. الزوجة: لكننا لم نذهب إلى أي مكان منذ فترة طويلة. لكننا لم نذهب إلى أي مكان منذ فترة طويلة. Wife: but we haven't gone anywhere for a long time. أشعر أننا بحاجة لتغيير. أشعر أننا بحاجة لتغيير. أشعر أننا بحاجة لتغيير. I feel like we need a change. الزوج: أفهم ذلك. أفهم ذلك، ولكن النزهات تتطلب وقتا وجهدا. ولكن النزهات تتطلب وقتا وجهدا. ولكن النزهات تتطلب وقتا وجهدا. I understand that, but picnics require time and effort. وأنا لا أملك كليهما في الوقت الحالي. وأنا لا أملك كليهما في الوقت الحالي. And I don't have either at the moment. الزوجة: ألا يمكنك تخصيص يوم واحد فقط؟ ألا يمكنك تخصيص يوم واحد فقط؟ ألا يمكنك تخصيص يوم واحد فقط؟ Cannot you spare just one day? يمكننا قضاء وقت ممتع حتى لو كان يوما بسيطا. يمكننا قضاء وقت ممتع حتى لو كان يوما بسيطا. We can still have a good time even if it is just a simple day. الزوج: أنت لا تفهمين كم هو مرهق العمل طول الأسبوع. أنت لا تفهمين كم هو مرهق العمل طول الأسبوع. أنت لا تفهمين كم هو مرهق العمل طول الأسبوع. أحتاج إلى راحة. أحتاج إلى راحة. أحتاج إلى راحة. You don't understand how exhausting it is to work all week. I need rest. الزوجة: لكن العائلة أيضا تحتاج إلى وقت معك. لكن العائلة أيضا تحتاج إلى وقت معك. But the family also needs time with you. خاصة الأطفال. خاصة الأطفال. أريد أن يشعروا بأنهم مهمون. أريد أن يشعروا بأنهم مهمون. Especially the kids. I want them to feel important. الزوج: أنا أعمل بجد لأجل العائلة. أنا أعمل بجد لأجل العائلة. I work hard for the family. وأعتقد أن هذا يكفي في الوقت الحالي. وأعتقد أن هذا يكفي في الوقت الحالي. And I think that is enough for now. الزوجة: أنا لا أطلب منك الكثير. أنا لا أطلب منك الكثير.
I'm not asking for much. مجرد نزهة صغيرة لنأخذ قسطا من الراحة. مجرد نزهة صغيرة لنأخذ قسطا من الراحة. Just a small picnic so we can take a break. الزوج: حسنا، سأحاول أن أجد وقتا. حسنا، سأحاول أن أجد وقتا. Okay, I will try to find time. ولكن لا أعدك بشيء في الوقت الراهن. ولكن لا أعدك بشيء في الوقت الراهن. ولكن لا أعدك بشيء في الوقت الراهن. But I cannot promise anything right now.